السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لأحلى ناس في العالم كله. قبل الفيديو يا اخواني لا تنسوا ذكر الله والصلاة على سيدنا محمد، لا تنسوا يا اخوان الدعاء لاخواننا، اللهم يا رب انصرهم يا الله يا كريم. اليوم عندنا مباراة نار وشرار وانتصار، المباراة التي تجمع بين العملاق الكتالوني الاصيل ضد ريال اوفيدو. ان شاء الله نشوف مباراة نار وحماس كالعادة من النادي الكتالوني. يا اخوان اشتراكات ضروري على القناة هاي، انا عارف انه احنا مبلشين من تقريبا مش من الصفر، يعني مبلشين من ال50، فبدنا منكم يا اخوان دعمة قوية للقناة هاي عشان تصعد بسرعة، ضروري جدا جدا جدا. ضروري يا جماعة، طالبين فزعتكم والله العظيم، طالبين فزعتكم على القناة هاي، فاشتراك و like ضروري للغاية، وتابعونا على الانستغرام عشان تفهموا كل شيء لا بجديد للقناة، بننشر ستوريات بشكل يومي ومهم، تابعوا ال story يا اخوان. يلا على الفيديو يلا. قاعدين بكسروا الشباب ريال اوفيدو هذا، ريال اوفيدو هذا قاعدين بكسروا. ترى اسمع يعني صرت ماسكهم من لفرطهم فرط. حلوة حلوة يا حرام اولمو، حلوة يا اولمو يا زلمة. انت مع باير ليفركوزن، مش باير ليفركوزن، مع لايبزيج يا زلمة، مع لايبزيج هذول كانوا يسويهن محمد. ايه كان يسويهن، كان يسجلهم يعني خلاص راحت علي. الواد ده اكتشاف. بقول لك لا صوت يعلو على صوت البلاوغرانا، البلاو جراوري يعني جراوري يعني طالما يعني طالما قول السؤال ثاني. معقول في مقص؟ لا ايش كازورلا بتلعب ضدنا؟ ضد الريال ما لعب بس ضدنا. كازورلا يا ابن الارسنال، لا يا كازور. حلوة، شو ضاغطين الشباب. خليه بهيجان اول 3 ثواني. توريس، وحشة توريس، ولد ساطي ومتغطرس. ايش في؟ ايش بدهم هذول يا زلمة؟ شو قصتهم يا زلمة ضاغطين يا زلمة؟ إيه؟ والله العظيم جد يا زلمة. اسمعوا صفقة ريال اوفيدو، نعطيكم ابو حلب صفقة وخلينا نفوز. كيف بس تيشيرت يا اخوان؟ اللي لابسه انا اصلي يا اخوان، اصلي من ماتادور. يلا كيف صدها يا زلمة؟ كيف صدها؟ مش طبيعي يا زلمة، كيف صدها هاي يا زلمة؟ مش طبيعي هذا، كذب. لا لا كذب كذب. طب ريال مدريد ما سوى زيك الحارس، مش عارف تبهدلوا وروحوا. حلوة يا رفرف، حلوة يا البلندوري الاصلي. لا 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 لا، البلندور بدبر حاله، البلندور بدبر حاله. حكم الحق لا يعطيني حقي. فاول فاول حلو فاول فاول. شو توقعاتك للمباراة؟ أنا توقعات سيدي العزيز 4-1 زي ريال مدريد، 4-1 مش أحسن منه. أنا توقعاتي للمباراة 3-0 لبرشلونة. مين أفضل نادي إنجليزي عبر التاريخ؟ والله يعني هي بين ليفربول ويونايتد. أعطيني نادي. والله مش عارف، أنا أشوف ليفربول تفوق السنوات الأخيرة. أنا بشوف إنه يونايتد تاريخيا أفضل نادي في تاريخ الدوري الإنجليزي، وخاصة فترة فيريكسون. بس ما قضوه يدافعوا، لازم نجيب لا لا بنجيب، هم كويسين ترى، كويسين. بس لو جبنا جول راح يفتحوا هم. راشفورد شوطة حلوة يا زلمة. لا هيها هيها والله قاعد اسولف، والله واحلاها، اقسم بالله قاعد اسولف، قاعد اقول والله ودها شوطة. اسمع رجله اقوى من فالفيردي وجيرارد مجتمعين مع بعض، ضيف عليهم كريستيانو رونالدو وكريستيانو رونالدو. Muchas gracias afición, este para vosotros. ليه كريستيانو رونالدو بده 100 سنة يشوت زي هيك؟ لا زي هيك ما يقدر يشوت كريستيانو بصراحة. يا الله محلاها. لا الحارس، الحارس اللي تخزق امام ريال مدريد سوى حاله زلمة علينا. بالضبط هذا هو. يا كنا هوا كنا هوا كنا هوا كنا هوا. الحمد لله ذكرتني بترام، قسما بالله ذكرتني بترام وبنزيما. هذا يشبه ترام بس انه ايش يا روندون؟ ايش يا مين اللي قطعها؟ مين؟ اروخو. لا مش اروخو، جارسيا. ما في شيء، اروخو بكسرة تسلل، الله يكسر خشمك. ليش بتمر؟ ليش بتمر من تحتي دائما؟ مش عارف ليه بتمر من تحتي ساقط زحلق. هسه الكومنتات تهاجمني، هسه بتألق يا عمي، انا بديش اياه يتألق، انا بدي اياه بلحظة، انا اهم لحظة من المباراة ينقذني. المكان ترتاح فيه لا تغيروه. يا زلمة فوتي جول مشان الله، والله العظيم الحظ قرف يا زلمة. طلع الحارس يا زلمة، يا زلمة حرام عليكم يا اخوان. حرام الفرص اللي بتضيع هاي. سعد ام الثقة. لا يا جارسيا، سعد ام الثقة اللي راح تبلعنا جول، بلعتنا جول والله توقعت. الله لا يوطرز لك يا جارسيا، ليش تتفلسف؟ جابوا جول تاريخي، حرام يا زلمة ما عملوا شيء يا رجل. والله توقعت يا اخي، والله العظيم ظالمه يا زلمة، والله توقعت. والله حرام في القفاز، والله حرام يا القفاز، والله حرام يا القفاز. الحق على الكندره الثانية هذاك، ليش مستلمها منه؟ مش ريال اوفيدو، ايه فكونا منكم، مش ريال اوفيدو يفوز علينا. ابشر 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 ابشر. شو ماله؟ يلا يلا، هذا راح يكون جول الشرف، هذا جول الشرف راح يكون. يا رافينيا والله قد ايه صار لك بتلعب مع عمره جاب ضربة حرة؟ مع البرازيل. ها. معانا. معانا لا. طب ليش هو منفذ؟ خلي راشفورد يجيب له واحدة يا زلمة 90. يعني يا راشفورد، يعني يا رافينيا. بعدين يا اخواني هسه بدنا ندور على تعادل صح؟ ندور على تعادل. حلوة. امشي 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 امشي. شو هاي؟ شو مالك؟ ايش بيسوي؟ ايه ناقصنا اغبياء احنا يا زلمة. ايش بيعمل؟ ايش بيسوي؟ ايش هاي شوطة؟ ايش الفكرة؟ ايه نفسي ادخل براسه اسمع شو كان يفكر. هي شوط كامل برشلونة ما قدر يسجل على ريال اوفيدو، شوط كامل المفروض هذول نفوز عليهم 10 والله العظيم. شو هذا؟ والله ضعاف يا زلمة، كيف مقدمين علينا هذول؟ ضعاف ضعاف كثير، اذا مدريد فاز عليه. 3-1 لبرشلونة. ايه مالديني حل عنا، حل عنا يا مالديني. هيها ليفا ادخل، ليفا ادخل ادخل، طلع لي اولمو ودخل لي ليفا ضروري. شو بدي اسوي؟ تراوش تراوش. حلوة. يلا مش يلا. ايوه يا زلمة، ايوه اخيرا يا زلمة. جارسيا، ايوه يا زلمة جارسيا. ايه واخيرا. انت امك يا جارسيا. ايوه اخيرا يا زلمة. جارسيا جارسيا اللي بتجيبه. يعلو قلبي يا زلمة. والله اروخو قلت له لا ترفع لا تسوي شيء لا تراوغ، راح راوغ اللاعب وصنع الجول. والله كفو اروخو، يخرب بيت الحارس. اخيرا مش راضي تخش، خبطت بالعارضه. والله مش راضي تخش، والله انك صادق. ليد بايلي، ليد كيف صدها؟ صدها بوفون ما صد هيك، ليد خبطت بالعارضه. هيها هيها يا اخوان، مشان الله يا اخوان، شو مالكم يا زلمة؟ يا ابن البلندور مالك؟ شو مالكم يا رجل؟ عاد والله يا زلمة الواحد بيشاهد المباراة من بدايتها بيقول راح نفوز 5-6. والله يا توريس يا توريس، بعدين مع هالسالفه. حلوة حلوة يا توريس، حلوة حلوة. اولمو لا عرضية لا تسديده لا صناعة ولا سوى شيء يا اخي، مش عارف شو وظيفته بالملعب. بس وظيفته هي يخرب ولا سوى شيء. والله ماني عارف شو وظيفته بالملعب اولمو. والله حبيبي حبيبي يا لهوي يا لهوي. فيش. طب مين عندنا؟ مين عندنا؟ مين دخل؟ شو سوى؟ دخل ليفا. اذا احنا ناقصنا جد، احنا مش ناقصنا بتاتا. انا فقعت معي، فقعت كاملة فقعت. نضيع مباراة السبت، مدريد عندهم مباراة صعبة يا زلمة. هيا هيا يسعد امك يا ليفا. يا ولد يا ولد يسعد امك يا ليفا. ايوه يا زلمة، ايوه يا زلمة، سكت لي اياهم يا زلمة. يا ال assist نشف ريقنا يا زلمة. يسعد ام امك يا زلمة. واخيرا واخيرا يا اخوان، والله تعبنا. طيب شو المباراة هاي اللي تعبتنا لهالدرجة؟ هذول صعبين زلمة قسما بالله العظيم. يعني ايش يا ريال اوفيدو، مانشستر سيتي تدافعوا كل هالدقائق، 70 دقيقة دفاع. انت مان سيتي. اها عندنا مباراة ضد سوسيداد وبعديها عندنا مباراة ضد باريس، يعني والله مباراتين صعبة، والله باريس صعبة. إذا لامين يامال لعب موجود، موجود لامين يامال موجود، رجع يتدرب، رجع يتدرب يوم الأربعاء الجاي. طيب أسبوع، أقل من أسبوع، أسبوع تكون أموره طيبة. جيبها حكم، حكم الحقني، الحقني اعطيني حقي، ارجع فار، ارجع فار اعطيني حقي، بس بدي اعطيني حقي. فران توريس هو ضربه، فران توريس هو ضربه. لا لا ما فيها شيء، ما فيها شيء يا عمي، احنا ناس حقانيين، احنا جماعة حقانيين. ما فيها شيء، ما فيها شيء. والله ما فيها اي شيء، صدقني ما فيها اي شيء. حلوة يا اروخو، هذا النسخة اللي بدي اياها من اروخو، هاي التدخلات اللي بدي اياها من اروخو. حكم اعطيني حقي يا زلمة، شو في يا زلمة الحكم ماله؟ اذا بطابة بيدري فاول. مش عارف، هو بستنى يجيبوا جول ريال اوفيدو يعني بعدين يرجع يحكم عدل. شو ايش هذا؟ ايش هذا؟ والله ما بده يصفر يا اخوان، فجروا. ايش سوالة؟ ما بده يصفر الحكم. ترى اسمع فضيحة الحكم اليوم، شو ماله؟ خربها على الاخر اخرها. والله لو كارلوس بيحكم ما بيحسب زي هيك. افتح الطريق يا ابني عشان ما بشوفش قدامي. ليد بايلي بقول لك طول حياته مصاب. هسه انصاب. طول حياته مصاب، متجهز بدنيا لانه هذا سنويا بنصاب، بكون جاهز متى؟ متى؟ ضد برشلونة، ضد فقط برشلونة. لما تكون مباراة برشلونة كانه بعقده فقط انه انا العب بس فقط قدام برشلونة. بس باقي المباريات ايش وين بكون؟ على الدكة، لا بالمستشفى، بالمستشفيات. هيا! اروخو! الله عليك يا اروخو. انا اسف يا اروخو. ايوه يا زلمة، حقك علي يا اروخو. افضل مدافع صنع بالعالم. جول، سجل هدف. ابلعوا ابلع، الله يخزيكم، ان شاء الله تيجوا بالكامب نو وتصكوا 10 ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. يا الله ما اسنخوا هالفريق. افرض يا ابو حلب انه اراوخو نام بدون عشاء. بحرق بحرق اسبانيا عشانه. افرض انه انا نمت بدون عشاء، شو رح تعمل؟ بحرق عمان عشانك. ذكرني بوسكس والله. واخيرا شفنا بطاقة صفراء، واخيرا خلصنا من المباراة الغثيثه. حلوة، واخيرا خلصنا من المباراة الغثيثة يا زلمة. والله تعبت. والله مباراة يا اخوان انها متعبة. الله يعينك يا فليك. كويس اني ما انا مكانك على الخط، كان شقيت اللعيبة شق يا زلمة. تبديلات فليك هن اللي صنع الفارق. قلب المباراة. الف مبروك جميع. اريك جارسيا بطل المباراة. والله يا عمي زكفة بطل. زكفة يا زلمة، يا زلمة بلموني بحبك. جارسيا. بلموني. اخوان اريك جارسيا والله يا زلمة.